القصة ديال اليوم غادي تبين لكم كيفاش ابسط حاجة اللي حنا نقدروا نعتبروها ماشي مهمة غادي تفك اللغز ديال القضية اللي تعتق فيها واحد التربية اللي يلاه تزاد الام ديالو، وغادي تصيفط 4 ديال الناس للحبس. شنو هي هاد الحاجة اللي صغيرة واللي حلت هاد القضية الكبيرة؟ القصة ديال اليوم طرات في دولة الكويت عند الباب ديال واحد المسجد. ديك الساعة كانت الصلاة ديال الفجر، والناس منين صلاو وسالاو بداو تيخرجوا، واول وحدين اللي هزوا صنادلهم وهما خارجين سمعوا الصوت ديال التربية الصغيرة، بقاو تيقلبوا في جناب ديال المسجد حتى لقاو واحد التربية صغيرة باقا يلا تزادت، ملويه في واحد الكاشه ديالها ومحطوطه في واحد الكونه، وحدا راس ديال التربية كاينه واحد الكرطونه ديال الحليب غبرة وواحد الكريم، وحدا رجليها كاينه واحد الورقة مكتوبة فيها سير لهلي يردك. المهم الناس غير شافوا داك.